جزائرية شاركت في إبان الثورة الجزائرية في التحرير، واليوم هي تشارك في تغيير الواقع السياسي والاجتماعي للبلاد. أنا خرجت استجابة باش ما عادش نهمشوا المعاق الجزائري، واليوم احنا خرجنا فقط باش نساندوا الشباب في مطالبهم، والباقي يجي من بعد ان شاء الله. انا طالبه النجرة تخدم، قاعدة دخلنا الشبيبة. تحيا الجزائر. وتحيا الجزائر. Ben, on en a marre de ce système. C'en est trop pour 20 ans. Donc on pense à la génération à venir. تحيا الجزائر، وديما تبقى الجزائر بنساها وبرجالها. تحيا الجزائر، من اليد في اليد، مرأة وراجل خيان. ان شاء الله يا ربي تتعدل بلادنا وتولي لباس عليها.